السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الصراحة هذا الفيديو ما كنتش معوله عليه، ولكن البارح شفت واحد الحالة اللي خلاتني انني نهضر وندير هذا الفيديو هذا باش حتى نتوما تاخذوا عبره كيما انا خديت عبره وكيما بزاف خداو عبره. البارح كنت داخله الفيسبوك و كنت كنشوف الجديد، كنشوف les groupes شنو حاطين، كنشوف، المهم راكم عارفين بحالي بحالكم. فاش كنت كنقلب لقيت واحد ال admin ديال واحد ال groupe حاطه واحد القصة اللي vraiment يعني قصة مؤثرة بزاف. صراحة ما نكذبش عليكم، اثرت فيا بزاف هذيك القصة اللي شت، وبغيت نبارطاجيها معكم باش حتى نتوما تردوا بالكم وتاخذوا الحذر والحيطه ديالكم من الناس، لانها للاسف ما بقاتش الثقه. الانسان ما كتعرفيهش، راه ما غاديش تقدري تثقي فيه في هذا الزمان هذا. كثروا الدياب كما كنقولوا، كثروا، حتى واحد ما كيبغيك على ود يعني لله في سبيل الله. كلشي للاسف ولا كيبغيك على مصلحته الا القليل، طبعا ما نقدروش نعمموا على كلشي. المهم بلا ما نطول عليكم غادي نعاود لكم القصة ديال البنت. ما غاديش نعاود لكم كما قريتها لانها قصة طويله، غادي نعطيكم بالمختصر المفيد. هاد السيدة مسكينه كتقول باللي كانت مزوجه، تزوجات صغيره، المهم ما علينا، تزوجات، عطاها ربي وليد مع داك السيد. ملي ولدات واحد كان عند ولدها 3 شهور تقريبا، كانت بغات تمشي للحمام، مشات للحمام، خلات التربية مع راجلها، خلات ولدها مع راجلها ومشات للحمام. راكم عارفين السيدة فاش كتخلي الولد موراها كتغسل بالزربه وتجي بحالها. المهم فاش كانت في الحمام تلاقات مع واحد السيدة تما. فاش تلاقات مع ديك السيدة حكات لها ظهرها، ناضت الاخرى حكات لها حتى هي ظهرها، بقاو مجمعين هضره مني هضره منك. ملي بغاو يخرجوا ناضو خرجوا بجوجات في نفس الوقت. ناضت السيدة كانت مثقلة هزه الحوايج والسطوله، الاخرى ما كانت هزه والو تقريبا، هزه غير صاكا، هزات معاها الحوايج ديالها. وصلت للدار عرفات دارها فين كاينه، يعني عاوناتها زعما في الثقل. ملي وصلوا للدار صافي هذيك مشات بحالها والاخرى دخلت لدارها. صافي هي هذيك دازت واحد 3 ايام، سمعت الدقان في الباب. ملي مشات تفتح كتلقى بلي ديك السيدة اللي كانت معاها في الحمام هي اللي جات عندها. ما عليناش، فتحت لها الباب، سلمت عليها، اهلا لاباس لاباس. استغربات يعني من المجيه ديالها. قالت لها انا كنبيع شي بيجامات وشي كيطمات وجبت لك تشوفي، الا بغيتي تانتي تاخدي. والعجيب في الامر انه كان الثمن ديال ديك السلعة اللي جابت لها كان رخيص بزاف على الاثمنه اللي في السوق، الشيء اللي خلى ان السيدة تطمع وعجبها الحال. اي وحده كتبغي الرخا كما كان، واخا تكون لاباس عليها كتبغي الرخا. المهم قالت لها ودي دابا راه ما عنديش الفلوس والراجل ما كاينش. قالت لها معليش غير خدي الكيطمات ولا خدي البيجامه ولا خدي اللي عجبك حتى نعاود نرجع الفلوس، سهل حالهم حتى تكوني موجداهم ونعاود ناخذهم عليك. زعما بينات لها انها راه تايقه فيها وانها راها انسانه مزيانه وانسانه اللي المهم بينات لها انها بنت الناس. المهم السيدة خدات عليها بيجامه. ملي جا راجلها جالسها له، قالت له راه شنو وقع شنو وقع. راجلها ما عجبوش الحال، قال لها علاش تدصريها وعلاش تجي عندنا للدار وكذا، انت تلاقيتي بها غير في الحمام، يعني تبقى زعما علاش تجي تصر علينا وتجي تدق علينا في الباب. المهم السيدة قالت له هادشي دابا اللي كاين وراه خديت عليها البيجامه. قال لها ردي لها بيجامتها. السيدة حشمات، ما قدرتش انها بعد ما هذيك دارت معاها مزيان وقالت لها نصبر عليك على الفلوس وكذا وتجي في التالي تقول لها لا ما بقيتش باغا البيجامه، حشمات. المهم رجعت ديك السيدة مرة اخرى، خلصتها في البيجامه، يعني شرات عليها البيجامه. ناضت السيدة عطاتها واحد الكتالوج، راكم عارفين الناس اللي كيبيعوا كيكون عندهم كتالوج السلعة اللي كيبيعوا. ملي عطاتها داك الكتالوج بقات السيدة كتفرج وعجبوها الاثمنه وبان لها داكشي رخيص، وقالت لها راه كاين ما حسن وكاين وشوفي على خاطرك، واحد 3 ايام نرجع ناخذ الكتالوج. قالت لها واخا. المهم السيدة خدات الكتالوج واختارت داكشي اللي بغات. فجا راجلها كذلك ما عجبوش الحال، سبحان الله بحال الا حسو قلبو، قال لها ردي لها الكتالوج ديالها. المهم بحال الا حسو قلبو صافي، هي ما ملي شافها يعني تقلقات وما عجبهاش الحال، قال لها صافي خدي اللي بغيتي، يعني دار لها خاطرها، واخا هو ما مرتاحش ولكن دار لها خاطرها. جات السيدة تبعت الكتالوج ديالها مور 3 الايام، يعني 3 ايام. فاش جات تاخذ الكتالوج لقات هذيك اختارت داكشي اللي بغات. قالت لها شنو بغيت شنو بغيت، قالت لها مزيان، قالت لها راني جبت شي سلعه ما احسن من هادشي وثمن مزيان، الا بغيتي تجي تشوفي. قالت لها ودي دابا ما نقدرش، راكي عارفه عندي التربية صغيرة. قالت لها معليش ربع ساعة دغيا غير تشوفي المسائل، وراه الدار ديالي قريبه، ندوزو نجيبو الساروت ونمشيو للمحل نوريك السلعة اللي جبت، راه مزيانه وغادي يعني بحال كتشجعها باش انها تمشي. ناضت السيدة على نيتها، لبسات حوايجها، لبسات جلابتها وهزات ولدها ومشات على اساس باش تشوف السلعة الجديدة. قالت لها السيدة يلا معايا للدار نهزو الساروت المحل راني خليته في الدار. قالت لها واخا. السيدة قالت بلي اخر حاجة عقلت عليها هي ملي دخلت ليك الدار، وللاسف ملي فاقت لقات راسها بلي تغتصبات، وهنا كانت الصدمة، ولقات راسها في واحد الحالة يرثى لها، يعني واحد الحالة ما نقولش لكم كيفاش دايرة. بقات تبكي وتشكي، ولكن السيدة هددتها، لقات راسها بلي راه مصوراها ودارت لها فيديو، وقالت لها الا مشيتي حتى نطقتي شي كلمة غادي نشوهوك ونديروا الفيديو ديالك في اليوتيوب ونديروه ونشروه والناس وغادي تفضحي وكذا. السيدة ضعيفة مسكينه ما وفي حاله صدمة، هزات الولد ديالها لبسات حوايجها ورجعت لدارها. المهم بقات كتبكي وراجلها كيقولها مالكي، ما قدرتش انها تواجهو، ما قدرتش تقول له والو، حيت عارفه حتى راجل ما يرضى لمرتو داكشي اللي دار ليها. صافي و عيات صابره صابره صابره. هو ناض عيط لحبابها قال لها شمال بنتكم شنو واقع لها، قالوا لهم ما فراسنا والو. ناضوا حبابها جاو والبنت قالت لهم ها شنو كاين ها شنو كاين، وقالت حتى راجلها قالت لها شنو كاين ها شنو كاين. يعني ما قدرتش انها تصبر وما قدرتش انها تخبي داكشي. للاسف الراجل طلقها، خدا لها ولدها، مشى خوها وباها داروا شكاية عند البوليس على حساب ديك السيدة. فاش مشاو للدار لقاو بلي ديك الدار خاصة بالدعاره، دار اللي معروفة بالدعاره وبهاد الجرائم هادو. والسيدة مسكينه تدمرات حياتها، وقالت بلي حاولت تنتحر جوج ديال المرات، لكن للاسف ما قدرتش على حساب ولدها وعلى حساب. المهم ان حياتها تدمرات بسبب غلطه صغيرة، بسبب نيتها، بسبب الثقة ديالها في انسانه اللي غريبة عليها. هادشي البنات باش بغيت نبارطاجي معكم هاد القصة، باش ما تثقوش ما تثقوش ما تثقوش. يعني ماشي اي وحده ضحكت لك في الوجه راها باغية لك الخير، ماشي اي وحده شتيها عاوناتك او دات معك un plaisir ça veut dire انها يعني راها باغية لك الخير او لا انها انسانه مزيانه. هذا مكان بغيتكم تردوا بالكم. انا براسي كنوقع في هذا المشكل هذا، كنمشي للحمام ولا كتهضر معايا شي سيده كنجاوبها على نيتي، كنهضر معاها على نيتي، ولكن ربي كيحفظ، ربي هو اللي كيحفظ الحمد لله. وهذا ما كان البنات، كنتمنى القصة تكونوا خديتوا منها العبرة وما تثقوش في اي وحده، ونطلبوا الله يحفظنا ويحفظ المسلمات اجمعين. وهذا الشيء اللي نقدر نقول لكم، والسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامة.